الله عباد الله الصالحين الصالحين أشهد أشهد أن لا إله أن لا إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله. اللهم اللهم صل على صل على سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد وعلى آل وعلى آل سيدنا سيدنا ومولانا ومولانا محمد محمد كما صليت كما صليت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك إنك حميد مجيد حميد مجيد. اللهم بارك اللهم بارك على محمد على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت كما باركت على إبراهيم على إبراهيم وعلى آل وعلى آل إبراهيم